السلام عليكم، اسمي عمر عريبو، كنقرا تلميذ في deuxième ثانية bac PC خيار عاديه. جينا هاد الصباح ندوزو مادة الرياضيات اللي كانت في غير في المتناول، صعيبة بزاف. كانت ديك حطوا ديك الدالة طويلة بزاف، ما جوج داول. جوج دوال بزاف حطوا لنا، صعبوا معنا الصراحة هاد العام في ال physique لا في ال maths. ان شاء الله كنتمناو ال SVT نعوضوا شي شوية وصافي. سلام، سميتي رانيا ودوزت مزيان صراحه، شوية ما كتبتش les fonctions حيت داكشي كان طويل بزاف، ولكن صوبت ال partie. السلام عليكم، سميتي مروان اليوسفي، كنقرا في ثانية bac PC عربيه. اليوم دوزنا ال maths، شوية حطينا دالات جوج دالات طوالين، وحطوا لنا تمارين الاعداد العقدية طويل حتى هو بزاف، وثلاثة السوايع stress بزاف ديال الحوايج، وحطوا لنا تمرين في الهندسة الفضائية شوية وصافي. كنتمناو للجميع التوفيق، ومازلنا العلوم معامل 5 ان شاء الله غدا ان شاء الله مع 8. شكرا لكم بزاف. السلام عليكم، معك عبد الهادي عمارتي، تلميذ الثانية bac sciences physiques عربية من مدرسه بنو حزم. هاد الصباح دوزنا مادة الرياضيات، كانت صعيبة بزاف، والبارح حتى هما صعبوا معنا في ال physique، وكنتمناو نعوضوا في المواد الجاية. انا منصف قباح، كنقرا في مدرسه بنو حازم، في عمري 17 عام. اليوم دوزنا ال maths، الصراحة كان شوية قاصح، شوية صعيب، ولكن اللي خدام راه غادي يدوز، اللي ما خدامش راه غادي يبقى كيشوف في الورقه. عطاونا شوية واحد الهندسة الفضائيه، عطاونا شوية قاصحة شوية قاصحه، بقينا جالسين كنشوفوا فيها شي اسئلة فيهم صعابين شوية وصافي. اختي هادشي كاين، راه اللي خدام راه غادي يدوز، اللي ما خدامش راه غيبقى كيشوف في داكشي. سميتي امين المحمودي، عمري 17 عام. اخي تعداو علينا في هذا ال maths، داك الشيء صعيب، والاساتذه دخلوا عندنا بداو علينا داك الشيء صعيب، داك الشيء صعيب، وبنادم بدا كيبكي، والله الا بنات بداو كيبكيو. سلام، سميتي سيمو. حطوا لنا واحد الفرد ما تعرفتش كي دايرة، صح حطوا لنا صعيب، الدالة لا الدالة لا ديك الاعداد العقدية لا الاخر شي كيقولوا له، شي كيقولوا ديك الهندسة الفضائية. الهندسة الفضائيه، زيد وكلش عطاو لنا صعيب في هذا الفرد هذا. طويل داك الشيء والله. وطويل ما كيتسالى، ساعتين هذا. الاساتذه. ما تنساوش تابوناو معنا.